ده؟ ايه الصوت ده؟ يا ساتر، في حد كده بيشخر كده؟ يا لهوي، من القرف، بتاع القرف. لا بجد. اما الحق انزل. يا ساتر يا رب، ايه دي؟ انسانة دي. نازل. حتى على التلفزيون. ماشي ماشي، تصحوا بس وانا اوريكم تدكم البلا. فين العربية؟ ولا اقول لك انا هاخد تاكسي واخلص. على الشركة يا اسطى. ماشي. هو شغل شوي. فعلا فعلا معرفتش انام خالص، مش عارفة اعمل ايه. اصبغ شعري. لا مش اصبغ. انا هنزل اشوف بقى اوضب الاوضة ولا اعمل ايه. يعني اول وظيفه في حياتي يعني انا يمكن ما قلتهاش لانها استمرت يوم ونص. يعني اؤكد لك ان اي حد بيوصل له كرتون عندنا هنا. نفتح الشباك بقى. و لما اروح اغسل الغسيل، صح نسيت. انا هلم كل الغسيل اللي في البيت ومش مهم بقى. أكبر شركات العقارات المتخصصة وسطاء معتمدين على درجة عالية من الاحترافية موجودين على بيوت. هاخد الهدوم كلها واحطها. ماليش دعوة بقى. يجي ما يلاقيش لبس، انا مالي، انا مالي. بأمانة ما هسيب لبس، هسيب لبسي بس. ده وهدخل احط لبس كله في الغسالة، مع انه مش وسخ بس برضه. يعني اول وظيفه. خد لبس ايه تاني؟ بانة تقول عليا شخير. ماشي ماشي. والايه بيقول انا صوتي تخين؟ يا جماعة يا جماعة اكتبولي في التعليقات انا صوتي تخين. ده انا صوتي جميل خالص. ماشي ماشي. بس كده خلاص. ماشي ماشي ماشي، انا اوريك بس. قال ايه صوتي تخين؟ ده انا كنت بضحك عليه عشان اعرفه، وعارفه ان هو مخبي لبس في الدولاب عشان كده هاخده برضو. كله لبسه كله. قال ايه شخيري؟ ماشي ماشي، وريني هتيجي وتلبس ايه. هنحط ده ونحط ده واروح اجيب الباقي. ادي ده وادي ده، نحطه هنا، نحطه هنا. اروح اتاكد فيه كمان لبس ولا لا. في هو هنا في تاني. لا اللبس ده ما بيحبوش، بس خلاص كده. صوتي قال ايه؟ هدخل كل الهدوم. مش بس كده، احط كلور على الالوان. اها وريني بقى. هتطلع كله ابيض، مش هتطلع اصلا لانه هيتحرق اللبس. قال ايش في الوسخ. يا ربي اعمل ايه تاني؟ هحط شطة في الاكل عشان عارفة ان هو ما بيحبش الشطة. هيها هيها هيها. بس مش بس شطة، ده انا ممكن احط مايونيز وكل حاجة هو ما بيحبهاش احطها. ايه ده؟
حاجة مهمة جدا. عايزين تعرفوا هنعمل ايه غير السندوتش اللي بالشطة؟ حاجة تانية. استنونا في جزء تاني ونشوف هعمله ايه تاني مع السندوتش اللي بالشطة.